وباغي ترزيني في اعز ما كنملك، وها انت رزيتيني فيه كاع، ها انت رزيتيني فيه كاع، ما كيهمكش. انا كوني عرفتو كيهمك. مثلا كنقول انا غير البارح تفكرتها وبقيت كنبكي، كنقول الا وفى الاجل، الا وفى الاجل، الله اعلم، ما كنعرفوش شحال نعيشو. كنقول ولدي لمن نخليه؟ ولدي ما كاينش شي حد حنين فيه في الدنيا بحالي، انت ما حنينش فيه. انت واش اللي ولدو يديه يبقى يلبس ليه غير الشراوط ديال الجيران وداك الشيء غير مبهدل، وطاسه الحليب كيبقى فيه الحال. حتى انا جات فاش تلاقاها قال لها وعلاش ما كتعطينيش طاسه الحليب، وعلاش ما كديرش طاسه الحليب، كيبقى فيه الحال حيت ما كنعطيهالوش. تخيلوا فين واصل. وكيقول لك انا ولدي انا رزقي كامل على ولدي، والله كيبقى فيه الحال، ما كيعجبوش الحال نصيفطو بلا طاسه، غيخسر واحد 110 دراهم ولا 100 درهم ديال الحليب، ما كتعجبوش، تجي ضرر في جيبو. المهم ما عليناش. الله يلعن الشيطان. شنو كنت كنقول؟ كنقول ولدي لمن نخليه؟ مثلا يديه باه غيتزوج، غيكيرولو، غادي صافي غيهملو. العيالات كيقلبوا الرجال على ولادهم اوتوماتيك، سبحان الله ما فهمتش كي كيديروا لها. يعني ماشي داك الاب اللي ها هو معاه ولدي وانا مطمئنة عليه مليار في المية، لا انا عارفه غيعيش القهره، غيعيش الحقره، غيعيش، فهمتي. كنبقى نقول يا ربي تخليني لولدي على الاقل يدير غير سن الرشد ويعتمد على راسو. شتي نهار ولدي كبر وبقيت في الحياة غادي نعطيه كلشي اللي كنملك انا، نعطيه كلشي باش نهار اللي يوفى الاجل ما يدخل معاه حتى شي حد لا صغيرة ولا كبيرة ولا، فهمتي. مالك على الهضرة ديال الموسخين والموسخات؟ صافي درت معاك قلت لك الولد مريض ديال الطبيب ولا راني ديال الطبيب، ما تزيديش معايا الاولى والثانية. نعلمو كيفاش يسير. الله يخليها سلعه على الموسخه اللي ولداتك. مصاب ولدي شبه. يلا انا نسجل لك هذا ال audio وعندك ما تجيش طوالك ما تقصريش، فهمتيني؟ هضرت معاك بالادب، قلت لك الولد مريض ديال الطبيب ولا عطيني ديال الطبيب، ما تزيديش معايا الاولى والثانية. ما باش انا تقولي لي ولد القحبه كاين شي قحبه قدك يا العائلة القحاب يا التريكه القحاب. ولكن كاين اللي ما كيبغيش. صافي هادشي اللي كاين. وليني جيتي موسخه، وكان كان جيتي بنت الناس راه ما تزيديش معايا الهضرة. وليت جيتي موسخه موالفه بالوسخ، عندك الوسخ سلالة. تو والله عندي اللي رباك راه بلا ما نقول لك راكي عارفه شنو مربيين فيك.